كبرت اكتشفت انا هو روبو، كنت صنعتي انا، كنت نقرا، نصلح في الموتورات، ندبر راسي نكك، والحمد لله غرامنا زيد يوصلنا. السلام عليكم الناس الكل، مرحبا بكم. معكم عمر الغربي، حرفي في صناعة الجليز. عمري 25 سنة. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. بديت في المشروع هذا عندي حسب التقريب عام تو. الحكاية بدأت من أنا صغير. صنعت والدي. بابا كان هو حرفي صناعة الجليز، هو اللي بنى المعمل هذا حجرة حجرة. الحمد لله كبرني عليه، وبالرزق هذاك كبرت انا وقراني به والحمد لله. ما اكتشفت اللي الصنعة غلبت القراية. جبدتني الصنعة، حبيتها من انا صغير. كنت نتكابل هنا، نكمل القراية، نجي نقعد بحذا بابا. كان يحطني في القماطة تاع البودراج، كان يخدم. نقعد ديما بحذاه، نعمل جو، نشوفه كيفاش يبدا يتصرف كذا. كنت انا صغير نقول علاش ما نعملش روبو، كان نقرا وكل شيء، علاش ما نعملش روبو هو اللي يصنع في هذا الكل. كبرت اكتشفت انا هو روبو، الحمد لله. بعد مده وصلت للباك، ربي ما سهلش، ما خديتوش، الله غالب، mais خديت حاجة خير من الباك الحمد لله، خديت الصنعة. تعلمت برشا حاجات في الباك، خاطر عاودت مرة واثنين وحاولت في الثالثة وما سهلش ربي. اما الثلاث مرات اللي فشلت فيهم في الباك هم خلوني ننجح في المعمل. في المعمل كي بديت ما عندي حتى شيء، عندي كان نظره تعلمتها وانا صغير، نشوف بابا كيفاش يخدم، شوفوا كيفاش يخدم. الحاجة هذه خلتني اني عندي مخزون كبير نتاع صنعه، mais ما جربتش. بابا كبر في العمر، ما عادش عنده جهد باش يخدم الزليز، لا الله غالب، ظروف صحية ما خلتوش انه يكمل. mais ربى طفل هو اللي يكمل عليه، خذا عليه relais، خذا يد المشعل كما نقولوا نحن، وكمل. الحمد لله. شديت انا بديت ما عندي حتى شيء، كنت صنعتي انا، كنت نقرا، نصلح في الموتورات، ندبر راسي نكك مصروف ونقرا و même temps نعاون روحي، ما نحبش نقعد نقول اعطيني اعطيني، انا كبير مانيش صغير. صنعتنا صنعة الزليز راهي هي غرام قبل كل شيء، لازمك تحبها، تعطيها من وقتك، تعطيها من عمرك زاد. بابا عطاها عمره الكل فيها، انا تو نتبع في ثنية بابا، عطيتها من عمري، عطيتها من وقتي، سهرت عليها الليل، تعبت برشا فيها. صنعة تستحق برشا تعب، برشا وقفة. الوقفة كي نحكيو على وقفة راك تحكي بال 14 ساعة وانت واقف تخدم مركز، راهي خدمة كيف، راك تبدا عامل جو، لازمك ماكش متغشش، ما عندك حاجة أخرى تخمم فيها، لازمك تبدا تخدم، توسع بالك، تختار الألوان. اختيار الألوان هو وحده مشكلة، تتخيل شوية حاجات، تشوف الطبيعة اللي تدور بيك، تشوف الدار ال client، تشوف الضوء اللي فيها، هذا يعاونك في اختيار الالوان. وال imagination اللي عندك في مخك هي باش تعاونك. انا في قرايتي قريت bac technique، l'imagination تعلمتها من وقتها، فهمت معناها imagination، technique، موتورات، من موتورات زليز. الزليز تحسهم ثلاثة حاجات هذوما متناسقين راكبين مع بعضهم، mais ربي سهل فيهم، مانيش انا اخترتهم، هما جاوني الحمد لله. راك مش من اول كعبه راكش تجيبها صحيحه، تعمل الاولى الثانية الثالثة الرابعة، توصل 10 11 15، تعمل تابلو مخلط وانت ما وصلتش الحاجة اللي حاجتك بها. mais enfin باش توصل، وقتاش باش توصل؟ وقت اللي تتعب وانت تكمل، وقتها تعرف روحك انت مغروم بالحاجة هذيك، انت تحبها الحاجة هذيك، انت وقتها بتعرف روحك في الثنية الصحيحة. الحمد لله عملنا برشا حاجات في وقت قصير، وما زلنا باش نطوروا ونحسنوا ان شاء الله يا ربي باش تكبر الشركة، المؤسسة هذه كل باش تكبر، باش نزيدوا نقدموا، باش نوصلوا برشا عباد ما كانش تعرفنا. لان احنا لتو الحمد لله ال social media عاونتنا برشا باش نوصلوا. غرامك حكينا عليه والحمد لله، غرامنا زيد يوصلنا وزيد يكبرنا الفوق ويعلينا ويعرفونا برشا عباد، ونشاركوا ونوصلوا المعلومة ونوصلوا l'article ونوصلوا الفن، خاطر خدمة فن ماهيش مجرد سوايع يتمركي وتروح، ماهيش 8 سوايع، راهي خدمة تشد برشا وقت، برشا طاقة طاقة طاقة، برشا تعب. ما حاجة من اللي باش توصفها ما تتوصفش كان ما تحسها. يقول لك ما تحس بالجمرة كان كي تعفس عليها. راهي مش بالساهل راك باش تنجح وتكبر. لا راني انا تو لاهي ننفستي في عمري، في صحتي، نخسر في حاجات، اما غدوة عارف روحي باش نربح حاجات. بالسعي هذه هو اللي حكي عليه ربي، السعي لاهي نسعي. انا نقوم الصباح بكري، نخدم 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 نخدم، نمشي نصلي، نروح نرجع ننفستي في الانترنت، social media، نستعمل اي طريقه تعاوني باش ننجح. ما نخلي حتى شيء، اي ما نعرفوش نتعلموا، المهم نوصل اللي حاجتي بيه. انا كنت حبان في ماكينة تتكسر نصلحها وحدي، ما نقعدش نستنى شكون باش يجي يقدني. انا ما نعرفش نصلح، نتعلم نصلح، نغلط مرة واثنين وثلاثه. هذاك ايش علمني هو le bac. القراية علمتني، فادتني في حاجات فادتني فيهم القرايه، هي انك ما تشد صحيح، ما تسيبش، وكان سيبت ارجع، ميسالش، تنجم ترتاح، استراحة محارب، ما يكمل. الدوام ينقب الرخام، هذه كلمة جدود. بالرسمي الدوام راهو ينقب الرخام، غرام راهو بالرسمي باللي يكون حاجة مغروم بها وتحبها، راك ما عمرك ماكش تسلم فيها. صحيح يمكن تتعب، يمكن تبعد شوي، mais البعد ولا التعب هذاك راهو باش يرجعك اقوى. تيح خليك واقف، ديما واقف، ديما مكمل قدام، ديما نزيد. ان شاء الله باش نتوسعوا وباش نكونوا في الولايات الكل ان شاء الله. باش نبداو توا خطوة خطوة مع بعضنا، نتوسعوا خطوة خطوه، نحاولوا نوصلوا للديار الكل، واللي يحب الحاجة هذه ان شاء الله نوفروا له شي يحب وناخذوا بخاطره ونركبوا له الارضية نتاعو ويكون فرحان. الصنعة هذيا ما خذت خاطر قبل كل شيء، والخدمة راهي en général ما خذت خاطر. بالنسبة لل contact، numéro التليفون 58 725 527. بالنسبة لل social media، باش تلقاو عمر الغربي صناعة الجليس على تيك توك، عمر الغربي على الفيسبوك والانستغرام عمر الغربي اس. مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله باش نتقابلوا في برشا حاجات اخرين، وان شاء الله باش نكونوا في des showrooms و points de vente اخرين. ربي يسهل للناس الكل، الله المستعان.